السلام عليكم. نشر طيران الإمارات على حسابه في موقع تويتر مقطع فيديو نادر جدا يسجل لحظة اختراق أكبر طائرة ركاب في العالم للضباب الكثيف وهبوطها على مدرج المطار في مشهد رائع جدا. وكتبت الشركة تعليقا على الفيديو ما معناها: الآن هذه هي الطريقة الصحيحة التي تصنع بها مدخلا عظيما. ومن الحقائق المثيرة عن هذه الطائرة أنها تزن بين 510 إلى 575 طنا، ويساوي طولها طول 2 من الحيتان الزرقاء، وارتفاعها ارتفاع 5 زرافات. ولكن قبل أن نشاهد هذا الفيديو لا تنسى وضع إعجاب والاشتراك في القناة إن أردت أن يصلك منا كل جديد. لنتابع.